عسلامة ومرحبا بكم. اليوم رجعت لكم وصفة جديدة كيف ما وعدتكم باش نهبط لكم زبدة الفول السوداني، حاجة بنة نجموا تعوضوها في بلاصة الكراميل، تنجموا تحليو بها أي كيكة عندكم في بلاصة tartine chocolat، حاجة بنة. وتوا نشوف مع بعضنا ال recette. donc عندي هوني 200 غرام كاكاوية باش نحطهم في ال four على درجة 180 لمدة 20 دقيقة، ومن بعد باش ننظفهم شوية من القشور نتاعهم ونرحيهم كما تشوفوا بالطريقة هذه. باش نزيد نضيف لهم مغرفة كبيرة عسل، تنجموا تنقصوا في الحلاوة ولا تزيدوا كيف ما تحبوا. باش نعاونهم بالزيت زيتونة، هذه المكون الرئيسي اللي باش يخلي لكم الزبدة نتاعكم تكون هكا liquide وتكون بنينه برشا. donc كل مرة نقعدوا نضيفوا في الزيت زيتونه حتى نتحصلوا على ال texture هذية. تنجموا بجماعة الريجيم تاكلوها مغرفة كل يوم الصباح، ما تعمل حتى شيء، حاجة بنة بالحق، بنة بنة بنة. ما تنسيوش باش تعملوا j'aime و partage وتحطوها enregistrer عندكم باش ترجعوا ان شاء الله في رمضان الحلويات الرمضانية. شهية طيبة الناس الكل وبسلامة.